صحة عيدكم، مزين ونهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا لاباس الحمد لله. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم روتيني لتحضيرات العيد. هي شوية راني retard mais الله غالب ما كاش كاع، donc الروتين تاعي نبدا ليلة قبل العيد. هنا راح نشارك معكم السحور. bien sûr ما بقاليش، احنا نتسحروا الماكلة وما بقى لي حاجه، درت بالخف معقودة تاع خفيفة ظريف، ومن بعد صليت صلاة الفجر، عاودت وليت رقدت على 9 هكا. نوضت بديت direct بال ménage، بديت بالصاله هي الاولى، سيقتها، نشفتها، فرشتها، بقى درك هنا غير مخايد نجيبهم. وجدت فطور الصباح لولدي، شوية فواكه قطعتهم له، حطيتهم له في هذا الاطباق هكا باه يتحمس ياكل، خاصة هو يشيبني باش يكمل لك لقمة مع كاجي، والحمد لله الله يدومها النعمه. ورحت لل chambre تاع الدراري، حتى هي سيقتها، نشفتها وفرشتها ووجدتها، يعني كي ندوش الدراري نجي direct نحطهم هنا باش ما يبقاوش يدوروا لي. ودرت هذا ال gâteau délice الليمون اللي كنت شاركتكم الوصفة في القناه. واكثر حاجة تعجبني هي كي نكمل الكاطو كاع ونبقى ندس فيه في القوابس في العلبه، تحسي بهذاك الانجاز اللي درتيه. الحمد لله اللي ربي وفقنا. بقى لي هذا برك تاع القاطفة اللي غادي نديرها في العلبه. شريت التمر تاني اللي راح نصدقو، يعني في الطباصه اللي ندير فيه الكاطو راح ندير لهم معاهم التمر، وشريت تاني شكاره حلوة. وهذا هو الكاطو اللي كنت درته لعيد الفطر. درت حاجة خفيفة برك، gâteau chocolat، gâteau Nestlé، délice ليمون، وهذا تاني gâteau chocolat وال sablé، اكثر كاطو نموت عليه. وصلني اول كاطو تاع العيد من عند حبيبتي ربي يحفظها، هي كل عام تسبقني، كل عام نقول انا نسال ولا نصبها، هي رسلت الاولى حتى انا رديت لها الحمد لله. قاعدة نوجد في الكاطو تاع العيد اللي غادي نديه la famille. la famille مخلطين بالتوابل تاع زوج، وزدت تاني la famille بزاف اللهم بارك، وزيد زدت تاني التمر الحلوى، وزدت لهم الكعك اللي كنت نسيت باش نشارك. نديرهم في هادو الطباسه تاع الرطب باه ما نحشمهمش يرجعوا لي. وهنا وصلت la commande تاع المنتجات اللي غادي نجربهم، درتهم لكم في فيديو وحده. هذا الاول اللي انا شفت بزاف اللي هضروا عليهم، هذا هو بزاف اللي ثقيل ريتينول، هذا تاني بزاف شكروه يوميا. هذا normal، هذا تحطيه كل يوم normal، بصح هذا وقيله خطره زوج في السمانه. نور تجلى وبالروح حلى ونور أطل، فماذا نريد؟ نريد التهاني وطيب الأماني وعذب الأغاني بعيد سعيد. ودانا ودنا يا سعدنا الآن، الفرح يلقانا على شكل عيد. دوك راح نشارك معكم هذه la robe اللي شراوها والديا لبنتي باش تعيد فيها، الله يعطيهم الصحة ويطول في عمرهم. بزاف عجبتني parce que القماش تاعها خفيف بزاف، même تلبسها في الربيع زعما بزاف بزاف خفيفة وكاع، même هذوك الشغل جاية simple وكاع، بزاف عجبتني. زادت ثاني شريت لها هذاك ال sac ال rose مع هذا les passes، ما شغل شريت لها لبسه كاملة، لبسه تاع العيد كاملة، ربي يحفظهم الله. انا ما نقرا حتى حاجة منهم، لكن هما كل عام يبغوا يعيدوا لها، شغل هي الحفيده الوحيدة عندهم، سما كل عام يبغوا يعيدوا لها من عندهم. خيرت لها تاني هذا التنس، هذه بزاف خفيفة، انا بغيتها في الكحل parce que rose بالخف تتوسخ. وتاني هذاك الشابو هذاك اللي شدوه جا مع هذاك اللباس. واللبسه اللي خيرتها انا هذه الخطرة خيرت الاحمر، بزاف عجبني هاد ال couleur. هذه كومونديتها من صفحة في الانستغرام تاع وحده جزائرية تخيط، هي تخيط poupées وكاع، ومؤخرا ولات تخيط هادو les robes، شغل الفكرة جابتها من هذاك العصر الفيكتوري، خياطتها بزاف تتقن فيها. même العام اللي فات شريت من عندها حوايجها بزاف يعجبوني، وتاني ال prix تاعها رخيص يناسب، ماشي كيما في الحوانيت تروحي تسبي تلقاي حاجة خفيفة simple ما عندها حتى لا شبوب لا حاجة مسقمه تلقايها بمليون، خاصة سنة هبلوا اوروبا ما فيها حتى حاجة تقول لك مليون، يقول لك مليون و100، مليون و200، بزاف بزاف. هذه شريتها ب 350 وبزاف جاية شابه، كتانها خفيف و style تاعها بزاف شباب، دوك تشوفوه من تلبسه. ثاني جات معاها هاد البابيون بزاف بزاف شباب، شو كي لبساته بزاف شباب. وخيرت لها مع هذاك الصباط في الابيض. من بعد في الاولى خيرت لها هذا الليبا الكحله على حسب سما ديك الحاشية هكا الكحل، كي لبستها ما عجبتنيش بزاف، من بعد بدلتها لها بهذيك الليبا البيضاء اللي شريتها لها ماما. تاني درت لها هاد الاسواره هديه، même العام اللي فات كي شريت لها la robe تاني لقيت معاها اسواره فاني بزاف شابه، من بعد نحوس عليها ونصورها لكم. وخيرت لها ديك السلسلة مع هذا ال sac شراتها لها عمتها. ديك السلسلة بعد كي لبستها شغل ما عجبتنيش بزاف، درت لها ديك السلسلة الموف هذيك تاع الفراشة. وشريت لها اللبسه ثاني باش تلبسها نهار الثاني، شريت لها هذا السروال، بغيت لها حاجة خفيفة، اصلا الحال راه شباب ما راه بارد بزاف ما راه حامي. المهم شريت لها هذا السروال déjà خرجوا العام اللي فات. وهذا ال tricot commandيته لها ثاني من ال page ثاني في الانستغرام، page اخرى commandيته لها واحد la veste هكا جاية طويلة style تاعها وخفيفة، style تاعها بزاف شباب. ايوا مع تاني نسيت ما صورتهاش اصلا، ما لبستهم لهاش parce que جوها كبار بزاف دخلت فيهم كاع. بالنسبة للاكسسوارات تاع هذا السروال شريت لها هادو زوج مساسك هكا، من بعد كي شغل كي مشات درت لها كيما قنينه وحده من ودرت لها هذوك المساسك هكا وحده من حاشية كل وحده من جهة. وشريت لها تاني هذا ال combo هذا، وليت كي نقص لها ضفارها وكاع ولات تخاف، تما شريت لها هذا كي تشوف هكا بالك الطاولة ما توليش تخاف. وهذا المشطه اللي بزاف هبلتني عليها، كي شفتها هبلتني عليها، تموت على هادو ال rose وهادو الميكيات وكاع، بصح في التالي ما وليت كي نمشط لها بها ولات تضرها، تاع لها زواق وصاي دروك تزوقها في chambre تها وصاي. زدت شريت لها هذا البيجاما جاية باردة خفيفة تاع ربيع، وتاني خيرت لها كمامها طوال هكا باش ما تبردليش في الليل، تسمى شغل ضربت عصفورين بحجر. هي المشطه اصلا كملت ما بقالهاش بزاف، كنت انا نشيلها باردة للصيف ما تحماش، ومنها نشيلها كمامها طول باش ما تبردليش في الليل، parce que شتو في الليل ينطلق شوية البرد وكاع، ما نضلش نخمم عليها في الليل est-ce que هي بردانه ولا لا. même ال couleur تاعها بزاف شباب. وبالنسبة لولدي خيرت له costume ات تبان لبستهم سهلة شوية على البنات. المهم شريت له هذاك السروال وخيرت له تاني هذا القمجه، شريت كل حاجة وحدها، السروال وحده والقمجه وحدها النساء وحدها. الحمد لله اللي ربي وفقني جاوني متناسقين même في ال couleur وكاع، يعني كشغل شريتهم كاع في رحبه. المهم القمجه والسروال خيرتهم له في اللون الاسود، ما عندوش parce que شغل في داك ال couleur، هو كل خطره نشري له couleur. العام اللي فات شريت له في ال bleu هكا في ال bleu foncé، وهذه الخطرة خيرت له في الاسود. شريت له معاها تاني هذه la veste، بزاف شغل جاو متقاربين كي شغل شريت لهم في رحبه، وانا كل حاجة شريتها وحدها وكل حاجة من محله ماشي même pas من حانوت واحد. الحمد لله اللي ربي وفقني. خيرت له تاني هذه التنيسه في اللون هكا تاني في ال bleu، شغل جاي في ال bleu رايح لل gris وكاع. ونسيت باش نشارككم حوايج اللي جابوهم لوالديا، نسيت كاع باش نصورهم. خيروا له ال couleur قهوي، تريكو تاع صوف مع السروال مع صباط قهوي بزاف شابين، ونسيت كاع باش نصورهم حتى من بعد باش من قعدت ندير في المونتاج باش تكاكيد. وهذوك les sacs à dos كانوا عنده تسمى ما شريتلوشي. عيدكم صح عيدكم. يوم العيد عايدكم، كل عام تعيدوا وتزيدوا بالصحة هنا مع كامل حبابكم وافراد عائلتكم. غادوك نوجد الاطفال ونخرجوا نغفروا. وبالنسبة لي أنا ما نكذبش عليكم، حكايتي حكاية مع هاد حوايج العيد صرالي العجب، لأنه ما بغيتش نخرج ونضل نشري وكاع، قلت أنا ن commander من الانترنت، ندير لكم فيديو ونفهمكم مليح مليح هذا تاع تشري من الانترنت وفي التالي يخرجوها لك خرجة وحدة أخرى كاع، تخيلوا تتكلوا عليهم التالي يخرجوا لك خرجة ما يجيبوا لك والو، ويزيدوا يقولوا لكم بلي نتوما ما commandيتو وحنا ما عيطنا لكم. تخيلوا صرات لي كيما هكا، وزدت commandيت هذا ما كانش كاع في الحساب، يعني commandيت حاجة وحده اخرى، commandيت جوهره، قفطان تاع جوهره، هي في الفوتو كانت تبان لي شابه الله الله، كي وصلتني كارثة كارثة، ما تتلبسش كاع، لا خياطة مسقمه لا حتى حاجة مسقمه. دوك اضطريت نبدل، تسمى ما يرجعوليش دراهمي لازم نبدل. وفي ال page تاعهم كانت كاينه حتى حاجة شابه، شغل ما كاش حاجة مسطوره، surtout انا في دار شيخي سما ندير خمار، ما كاش حاجة مستورة، لقيت غير هادي. هذيكم نقدر ندير تريكو ماشي مزيره تاني، سما نقدر ندير تريكو من تحت ولا حاجة ولا les manches ولا، ايا جبت هادي وصاي الحمد لله مزيان لي عادك جبت هادي، sinon كنت نقعد بلا عيد. بالنسبة للحجاب قلت لكم commandيتو ونقارع نقارع في التالي، هنا كنت نصور لكم والضوء انقطع، هي لازم نهار العيد الضوء ينقطع والماء ينقطع هذه هي التحلية، الحمد لله هي انا موالفين اصلا. المهم شريت هذا، ها هو الضوء هنا راه جا. شريت هذا ال sac وهذا الخمار، شغل خيرت هادو les couleurs بزاف، نبغي هادو les couleurs هكا الفاتحين وكاع نموت عليهم. لو كان نلقى حجاباتي وخمارتي غير في هادو les couleurs، كنت même الحجاب كنت راح نخيرو كيما هكا، ما كتبليش ربي. هذا هو الحجاب اللي خيرته، في التالي ما كتبليش ربي، malgré عيطولي وقارعي 4 ايام ولا 3 ايام يوصلك، وفي التالي من قعدت نقارع كمل c'est bon بقى غدوه للعيد، من عيطت لهم قالوا لي انت ما درتي la commande وحنا ما عيطنا لك، وزادوا شنفوا عليا من الفوق عاد. المهم لبست للدراري، هي كي لبس ولادي وفرحوا هذيك الدنيا وما فيها الحمد لله. اما حنا انا كبار معليش نصبر روحي. هنايا خرجت نغافر. النهار الاول رحت عند عجوزي، فطرت عندها وتعشيت عندها، ورحت عند la famille تاع راجلي كاع. ونهار الزواج سما رحت لدارنا، ورحت تاني هناني في دار خالتي، ورحت تاني la famille تاوعي.